واش الخوت كي دايرين؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير. قبل ما تشوفوا هذا الفيديو، الا كنتي اول مرة كتشوف هذه القناه، تابونا فيها وفعل الجرس. ما تنساوش ديروا like لهذا الفيديو هذا، حاولوا توصلوا لاكبر عدد ممكن من les likes. وبارطاجيو هذا الفيديو هذا مع صحابكم الى عجبكم. ودخلوا عندي الانستغرام الخوت، تلقاو هنايا، كنحط لكم كل نهار post جديد وفرجه ممتعة خوتي خواتاتي. عندي فيه ذكريات، ذكريات لطيفة لطيفة جدا. ايوا تبتي الساعة كتعطي الله يحفظك، شكرا. عرفتي شنو هي حفلة؟ عرفتي شنو القراية ديالك؟ انا راسكوش. انا راسك علاش جبت لك هذا الموضوع هذا؟ والي ما تقوليهاش، الا ما خصكش قراي ملتي تما باش تحققي الاهداف ديالك. ها بالعكس، ما خصكش المشاكل، ما خصكش تخلي المشاكل يحطموك، فهمتي؟ يعني خصك تحاول انك تواجههم شحال من حاجه. متفقه معايا ولا لا؟ زيري زيري زيري، يكون على خير ان شاء الله. داكشي اللي كاين الصراحة حبيبي، عشان حماق وترتاح بزاف على الضحك، عجباتك الهضرة هذه؟ ان شاء الله راه طيب تجمعنا بارك الله ويكون على خير ان شاء الله، فهمتي؟ اما راه قولا وفعلا ليس قولا، نفس المشاعر. الو oui. الو حمزة، صافي. المهم انا دابا غنطلع للدار شوية ونهبط عندك، صافي؟ واخا، يلا سلام. يلا. على الوالده الوالده خصني نمشي عند شي بلان، فهمتي؟ هذاك الشيء علاش صافي. يلا نمشي، يلا نمشي. ملي جينا ما عاودتي ليا والو، واش درتي هاد الايامات اللي ما بقيناش كنتشوفو؟ شنو خص ضروري تنسول على الدار المدرسة صافي. صافي انت كتمشي للمدرسة كتقري مزيان؟ ويلي ضروري. ايوا الحمد لله، هذاك الشيء اللي بغينا. ايوا واش نقول لك، داكشي ديال الله وصافي، فهمتيني؟ واش وحشك؟ مزيان. ويلي ممكن كتقوليها زعما ما تيقاش فيا ولا شنو؟ لا لا تيقاش. تايقه فيا، باينة تايقه فيا. الله يخليك ليا، قولي امين. احيانا لا شربي، انا راه ساليت، انا ساليت، سير بقيت عاصر عليها من الصباح. الدقيقة الو حمزة، فين؟ انا هذا صافي، واخا واخا. مشيت، يلا صافي، انا في الدار، يلا صافي شي العشية ونهضر. واخا يلا يلا سلام. صافي. لا راه عيطوا ليا الوالده. يلا بابا. انت فين؟ كلشي مزيان صحيح؟ يعني مزيان وهاد الدار يلاه خرجت غبرتي يا صاحبي. راك عارف الدار خرجت. فين ما عندكش شي في العشية نخرجوا؟ في العشية معاش؟ هذيك الخمسة بحال هكا. دابا عندي واحد البلانيه مع ديك الساعة ونص نجي عندك. صافي. مزيانه. نعول عليك. صافي. يلا سير عم. صافي. تهلا. يلا سير. يلا يلا. دابا مزيان. عطاش عليك. بزاف، ديما نبقى نتسنى فيك. لا كان عندي واحد ال plan. فين كنتي اليوم؟ ها الدار. ما خرجتي؟ يلا خرجت شي عاد داكشي. ياك؟ من قبل انا واقفة كنتسنى واش عطلتي. مش عارف لا مشيتش plan. ضروري واقفين. كلشي غيفوت، غنبقاو انا وياك حتى الموت ان شاء الله. نولدو شي كتكوت وشي بنية تكون cute بحال امها، كلشي غيفوت، غنبقاو انا. شربي باش صافي يلا. شربي. يلا نمشيو. صافي همك. يلا. شنو فين كنتي؟ يا ركحنا زيد ولا زيد. هادشي اللي كاين اخي ديما. صافي حيد خويا ميزوكس الله معاك، يلا نمشيو. هادشي دقات خليوني بوحدي. امشي بالواحد بالواحد. صافي حيد يلا نشوفك. صغير يلا سير سلم لي على التسلامي. شوف عليك. من الدراري شافونا نمشيو زعما. شكون؟ لا راه قال لك ما عادش عندهم شي plan ما plan. وفين جاني؟ بخير. البارح ما شفتش. البارح تشوف خوك يا اخي. مالو؟ جوج بنات. وما عيطتيش عليا؟ لا جوج بنات مفرقين اصاحبي، وحده تلاقيت معاها تفارقت معاها، تلاقيت مع واحدة اخرى. اييه. اييه اش كتعرف على شي كامل؟ oui راه اضرب وقيس. أيوة، الله يلا بخير اخويا، الله يعطيك الناس ناس كاش. نمشيو. واش درتي حكا انت؟ البارح. البارح خرج مع الدري عشير. وانت تقول لي ما عيطتيش عليا. لا خويا انا ما كنديرش داكشي مفرق. بصح وحده. يلا نمشيو للقهوة. يلا. يلا وكدير داكشي. اش القهوة نمشيو؟ نمشيو لكوسمو. يلا اللي بغيت ولا عرفتي شنو؟ بلا قهوة تيبان لي. لا نمشي نريح اخويا تما شوية ونشعر. بغيت باش نوريك الاتاويش اصاحبي، كاع ماكشي يوريني تصاور العيان ويلي. هو ما عرفني ما عنديش مع داكشي تنحشم منك، ولكن هاني وريني. اجي نتراكاو هنايا نوريك. اجي نتراكاو نستاسيوناو هنايا. ستاسيوني يا خويا. انت غادي نوريك اخويا وانت حكم، انت الحاكم. صافي سير. يا خويا يا خويا. انا زوين. ثاني هادي. شنو بينك وبين هاديك؟ غادي راني قلت لك اصاحبي كنت معاها البارح والاخرى حتى هي اللي وراتك الاولانية. واش مصاحب معاها؟ وراه مصاحب معاها صاحبي، مصاحب معاهم بجوج ماشي غير هادي. علاش؟ وهذيك راه خدشها وانا مصاحب مع هادي، واش انت مصاحب معاها؟ مصاحب مع هادي؟ بحال عبد الله. والله. كيفاش زعما؟ زعما شنو باغيين يطوبوها عندنا ولا شنو؟ واش اللي كيبان لي؟ دابا هادي خت الاخرى. كنت مرحبا بيا دابا. عرفتي شنو؟ شنو؟ اش بان لك نديرو لهم شي plan؟ وراه هادشي اللي لقيتني نفكر فيه شنو هو، تضحك عليا دابا. غنديرو لهم واحد plan زويو. اللي هو؟ يلا تعرف دابا يومين. لا ما قلتلكش تكذب حاجة. يلا نمشيو. يلا. يوسف مني بركنوك شي حاجة ديك التليفون مالك؟ سعيد واش عمرني درت معاك شي حاجة خايبة؟ عمرني خسرت لا عمرني خاطرك. كنمشي معايا شي حاجة. ها؟ عمرني غدرتك مع شي واحد؟ لا. صافي غادي معاك بنيش ياك؟ شنو اللي خلاك تقول هاد الهضرة؟ لا والو، من دابا شوية غتعرفي شنو. بغيت نعرف دابا، ما فهمش والو، قول لي شنو. صافي سكتي. هاي ساكتة، ولكن انا بغيت نعرف شنو كاين. والو والو، ما كاين والو، ما كاين والو. تأكد ما كاين حتى شي حاجة. ما كاين والو. نعم ماشي. لا والو والو. كاملة وشي ساكت. وجدت لك واحد المفاجأة زوينة تعجبها، لا واحد المفاجأة كبيرة. وي عملنا هنا دابا واحد شوية، دابا قلت لك باش تحسي بواحد التشويق تعجبها. اش هاد المفاجأة؟ أوه، مفاجأة ما خصهاش تقال. سلام يوسف. شنو اللي كان مع دنيا؟ انت اش كديري مع يوسف؟ شنو هادشي دابا درتي معايا يا يوسف؟ تمرقنتي بيا بخشي اصاحبي. نتوما عجبكم الحال ياك فاش بيضقتونا، نتوما ما تبغيوش اللي يضحك عليكم. ها؟ المهم انا ياك مصاحب مع سعيدة، ومن بعد غيشغرني مع سير. شوف غادي دير المستحيل باش غتصاحب مع خشا، ضروري خصك تصاحب معاها، فهمتيني؟ واش انت فاش وقفت عليك انا دغيا قبلتي، فرحاش عليك، عزيز عليكم هادشي ياك، ما عندكمش مع ما كتبغوش نتوما المعقول، عزيز عليكم التفليه وصافي، هذا هو ياك ما بانليش معكم معقول، الطريق نيشان لا. المهم حمزة خويا لا ما نشدو معاهم الهضرة. ياك بارك عليهم، واصلا ما يحتاج. ندير لك بحال هكا، انا باغيك نمشيو كنبغيك. هذيك الهضرة سعيدة، اش كنت هي شحال هادي باش حمزة خويا. مشيو.